يسر المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها أن يقدم لكم هذه المادة. هي عبارة عن ربط بين جملتين. الجملة الشرطية هي عبارة عن ربط بين جملتين من هذه الجمل. لذلك حضر محمد غاب علي، هذه ما بينها صلة. حضر محمد غاب علي، لكن حطيت قبلها إن. حضر محمد غاب علي، ربطت الجملتين. لذلك الجملة الشرطية هي عبارة عن جملتين من هذه الجمل، وأداة الشرط ربطت بينهما فجعلت إحداهما مقدمة للأخرى، أو جعلت إحداهما شرطا للأخرى. لذلك هذه دراسة هذه ستفضي إلى دراسة هذه إن شاء الله تعالى. إذن الفكرة واضحة، لأن المهم هو المنهج. إذا صار عندك منهج تقرأ بأي كتاب. إذن الفكرة واضحة. الجمل في العربية هذه أقسامها، ثم كل جملة من هذه الجمل لها وظائف رئيسة تقوم بها، وظائف رئيسة. لذلك قلنا الجملة الاسمية المجردة لا توجد، يعني شرطها الوجودي أن يكون فيها ماذا؟ مبتدأ وخبر. وهذه الجملة المنسوخة شرطها الوجودي يقوم على 3 أجزاء: ناسخ، سواء كان هذا الناسخ من الأفعال أو من الأسماء، واسم لذلك الناسخ، وخبر لذلك الناسخ. إذن عندي هذه وظائف رئيسية اللي سموها عمد. هنا وظيفتان وهنا 3. ممتاز. الجملة الفعلية الصريحة لابد فيها من فعل، فعل صريح، ولا بد لهذا الفعل من ماذا؟ من فاعل. ثم حسب نوع هذا الفعل قد نحتاج إلى ركن ثالث، وهو ماذا؟ وهو المفعول أو المفعولين، المفعول به أو المفعولين أو ال3. طبعا هذا يتوقف على نوع الفعل. وكنت في المرحلة الأولى قد قسمت لكم الأفعال إلى لازمة ومتعدية، والمتعدي قسمناه بهذا الاعتبار. الجملة الفعلية غير الصريحة هو أن يوجد عندنا حرف يقوم مقام الفعل زائد لوازمه، كأن يكون له مفعول كما في المنادى، مفعول به كما في المنادى. وهذا القسم خاص بجملة ماذا؟ بجملة النداء، كما أن قلنا هناك الجملة الشرطية. ممتاز. طيب، هذا يعني أن النحو في أبوابه الرئيسة ينحصر في المبتدأ والخبر، الناسخ واسمه وخبره، الفعل والفاعل والمفعول به والمنادى. طيب، بقية الوظائف اللي وزعتها عليكم هذه وظائف ماذا؟ هذه وظائف مكملة. لماذا؟ لأنك قد تحتاج إلى أن تصف المبتدأ، فيكون المبتدأ له صفة. هذه الصفة مسألة مكملة وليست مسألة رئيسة، فقلنا إن المكملات مشتركة. لذلك سنبدأ اليوم إن شاء الله تعالى بالحديث عن الجملة ماذا؟ الحديث عن الجملة المجردة، وسأبين لكم كيف تشعب باب المبتدأ والخبر، مع أن الفكرة فيه واحدة. وقد أحضرت لكم، ولن نصور بعد اليوم أي شيء من أوضح المسالك، أحضرت لكم باب المبتدأ والخبر من أوضح المسالك، حتى يتبين لنا بالدليل الفعلي المادي أن فكرة جميع الجزئيات التي تتشعب على الطالب وداخل بعضها في بعض تقوم على فكرة واحدة، أبينها لكم بعد قليل إن شاء الله تعالى. إذن المنهج الجديد، لأن المنهج أهم من العلم نفسه. إذا امتلكت المنهج تتعلم فيما بعد. النص يتقسم إلى جمل، والجمل تتقسم بهذا الشكل، وكل نوع من أنواع الجمل له وظائف رئيسة، وقد يكون هناك ماذا؟ مكملات تمتد إلى 10-20 كلمة، لا بأس. طيب، الآن قبل أن أبدأ في الحديث عن الجملة المجردة، لاحظوا أن بدأنا الآن ندرك أن على مشارف الانتهاء من النحو، لأن الآن سننتهي من الجملة المجردة، والأسبوع القادم من الجملة المنسوخة، والذي يليه من الجملة الفعلية الصريحة، والذي يليه من غير الصريحة، ثم نتحدث عن المكملات في محاضرتين أو 3، وبهذا نختم هذه المرحلة التي هي مرحلة تحديد الوظائف وتحديد نوع الوظيفة. الآن
سأخبركم ببعض الفوائد فقط في قضية تقسيم هذه الجمل. في علم من علوم القرآن، من أعظم علوم القرآن، اسمه علم الوقف والابتداء. علم الوقف والابتداء، وهذه أنا ما أبغى أضع أقلبه يعني بهذا الشكل. في علم من علوم القرآن اسمه علم الوقف والابتداء، هذا مهم جدا. حين تأتي إلى أي نص وتريد أن تقسمه إلى جمل وتقرأ ثم يكتمل معك المعنى، فاحذر أن تعتمد على ما فات، وإنما كما أنه ظهر لك وبدأ أن هذا موقف، لا بد أن يظهر لك وتتأكد أن الذي بعده هو ماذا؟ مبدأ لجملة جديدة، مبدأ لجملة جديدة. لذلك الوقف لا يكفي، وإنما الوقف مع ماذا؟ مع الابتداء. تتأكد أن الجملة قد تمت. تمامها لا يعني تمام المعنى السابق، وإنما تمام المعنى السابق وابتداء معنى جديد. لذلك يقولون الوقف والابتداء، ولم يقولوا علم الوقف فقط، علم الوقف والابتداء معا. هذه واحدة. الأمر الثاني، الآن الجملة إذا بدأت بحرف، أنا أتكلم اليوم عن الجملة ماذا؟ عن الجملة المجردة للمبتدأ والخبر. معنى مجردة يعني لم تبدأ بحرف ناسخ، لأن الجملة التي تبدأ بحرف الناسخ هي الجملة الاسمية المنسوخة. إذن هنا يجب أن تكون في ذهنك حاضرة ماذا؟ الحروف الناسخة والأفعال الناسخة. لذلك إذا بدأت الجملة بأي حرف آخر، بأي حرف آخر عدا حرف الجر فهي جملة اسمية، يعني لا يؤثر على نوع الجملة الاسمية إلا الحروف الناسخة. طيب لو بدأت بحرف جر، ليس عندنا جملة تبدأ بحرف جر. إذا وجدت الجملة في أولها حرف جر فاعرف أن الجار والمجرور مقدم، هو فقط قدم في الكلام. كان يقول في جيبي قلم، في جيبي قلم، مباشرة تعلم أن ترتيب الجملة ماذا؟ قلم في جيبي، لذلك تحكم عليها بأنها جملة ماذا؟ بأنها جملة اسمية. طيب لو بدأت بحرف استفهام، هل محمد عندكم؟ خلاص لا اعتبار بهذه الحروف، أنت تبني على ماذا؟ تبني على الكلمة التي بعدها، فمحمد عندكم تصبح الجملة ماذا؟ اسمية مجردة. إذن إن بدأت الجملة بحرف جر فاعلم أن مكانه ماذا؟ التأخير، مكان الجار والمجرور التأخير، أو أن هناك تقدير قبله فهو يكون مؤخرا. بذلك إذا بدأ بحرف ناسخ فليست جملة اسمية مجردة، لأن المراد بالجملة الاسمية المجردة هي التي لا تبدأ بحرف ناسخ ولا فعل ناسخ. إن بدأت بأي حرف آخر فهذا الحرف الاعتبار له، وإنما تنظر فيما بعده، تنظر فيما بعده. هذه واحدة. ليس عندنا جملة اسمية تبدأ بكلمة ماذا؟ مجرورة. ليس عندنا جملة اسمية تبدأ بكلمة مجرورة. هذه الكلمة المجرورة ستكون تابعة لما قبلها، لذلك انتبه لهذه المسألة. ليس عندنا جملة اسمية تبدأ باسم منصوب أو بضمير نصب، كما سنلاحظ الآن من خلال تطبيقنا على سورة ماذا؟ على سورة الفاتحة. إذن الجملة العربية بعض الرتب فيها مرنة، قد تتقدم قد تتأخر لاعتبارات بلاغية. الجملة التي تبدأ بجار ومجرور في اللفظ أمامك اعلم أن الجار والمجرور متأخر. الجملة التي تبدأ بظرف اعلم أن الظرف مكانه ماذا؟ التأخر. كأن تقول عندي ضيوف، عندي ضيوف، ضيوف عندي. إذن الجار والمجرور والظرف دائما حقها التأخير، حقها التأخير. لا تبدأ الجملة الاسمية المجردة لا باسم مجرور ولا باسم منصوب، ولا باسم منصوب، طبعا لأنها مكملات، ولسبب آخر يتبين إن شاء الله مع شرح الجمل الأخرى. خلونا نأخذ الآن سورة الفاتحة ونشوف نقسمها إلى جمل بمبدأ الوقف وماذا؟ والابتداء. بسم الله الرحمن الرحيم. نقرأها كل يوم وتأملوها.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. خلونا نجرب يا إخوان سريعا حتى ننتقل من هذه المسألة. عندنا الجملة الأولى بسم الله الرحمن الرحيم تمت لماذا؟ لأنه تم بها معنى وما بعدها هو بداية جملة ماذا؟ جملة جديدة. طيب نبغى نعرف الجملة الجديدة هذه وين نقف؟ الحمد لله رب العالمين. قد يقول قائل خلاص هنا موقف ممتاز صحيح تمت الحمد لله رب العالمين، لكن هل كلمة الرحمن الرحيم صالحة لأن تكون ابتداء جملة جديدة؟ لاحظوا إذن مباشرة تعلم أن هذه مكملات للجملة ماذا؟ للجملة السابقة، لذلك الجملة ما انتهت. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، هنا يظهر لي باعتبار الوقف أن الجملة تمت، لكن لابد أن تلاحظ الابتداء. طيب مالك يوم الدين، هل ينفع أن تكون جملة مستقلة؟ إذن تعلم أنها مكملة للجملة السابقة. إذن الجملة الثانية من سورة الفاتحة تنتهي هنا. هذه كلها جملة ماذا؟ ننظر في أولها جملة اسمية مجردة. الوظائف الرئيسة فيها كم؟ اللي هو الإعراب. إذن وين المبتدأ؟ أخبرت عن الحمد بأنه ماذا؟ لله. إذن هذا مبتدأ وهذا خبر، فقط نحدد الوظيفة. الباقية هذه كلها المفروض تقول هذه كلها مكملات، ثم تحدد نوع هذه المكملات في ضوء جدول الوظائف اللي وزعتها عليكم الأسبوع الماضي. ممتاز. طيب إياك نعبد تم الكلام. طيب هل ما بعدها يصلح أن يكون بداية جملة جديدة؟ إياك نستعين جملة مستقلة، إياك نعبد إياك نستعين، ثم ربط بين الجملتين عن طريق ماذا؟ عن طريق الواو. إذن هذه الجملة جملة مستقلة. طيب هل هي اسمية ولا فعلية؟ بدأت بإياك، وإياك تعلمنا في المرحلة السابقة، لذلك كنت أقول لكم في الدروس الأولى ترانا سنعول في المرحلة الثانية على إتقان المرحلة الأولى. إياك ما نوعها؟ ضمير ماذا؟ إذن اسم ضمير ماذا؟ نصب مطلقا، ضمير نصب مطلقا. ونحن قلنا قبل قليل ليس عندنا جملة تبدأ باسم منصوب ولا بضمير ماذا؟ ولا بضمير نصب، لذلك هذه مكانها التأخير لأنه اسم منصوب وتقدم في أول جملة مباشرة تعرف أن مكانه ماذا؟ مكانها التأخير. لذلك هي أصلها ماذا؟ نعبدك، ثم فصل هذه الكاف، ما ينفع تجي الكاف لوحدها، فأتى بالضمير المنفصل الذي يقابلها فقال إياك نعبد. طيب السؤال الآن، لماذا لم يقل نعبدك؟ لماذا قال إياك نعبد؟ قالوا لأن فصل الضمير وتقديمه يقتضي الحصر. إياك نعبد لا يجوز العطف عليها، لا يصح أن تقول إياك نعبد وغيرك، لكن نعبدك يمكن أن تعطف عليها، تقول نعبدك وغيرك. لذلك العبارة القرآنية جاءت حاصرة، لأن المطلوب منك هو إفراد الله تعالى بالعبادة، وهذا الإفراد يلمح في تقديم ماذا؟ في تقديم إياك، لذلك التقديم يقتضي الحصر، لذلك لا يجوز العطف، لذلك ما يحتاج تقول إياك نعبدك وحدك،
ولا إياك نعبد وحدك، لأن هذا المعنى خلاص فهم من خلال ماذا؟ من خلال التقديم. إذن هذه الجملة جملة ماذا؟ جملة فعلية، وهي جملة فعلية صريحة ولا غير صريحة؟ صريحة، لأن غير الصريحة اتفقنا أنها ماذا؟ النداء وما في معناه، النداء وما في معناه من المعاني. إياك نعبد، إياك نستعين، الكلام نفسه جملة تامة، وهذه الجملة فعلية. يقول لك يا أخي كيف فعلية وقد بدأت باسم؟ تقول هذا الاسم ضمير نصب، وليس عندنا جملة تبدأ بمنصوب، وإنما مكانه التأخير، وأصله نستعينك، ثم فصل الضمير وقدم من أجل الدلالة على الحصر. طيب، اهدنا الصراط المستقيم هنا يتبين لك من خلال الوقف وليس من خلال الوقف والابتداء أن الجملة قد تمت. اهدنا الصراط المستقيم، والجملة كما ترون فعلية صريحة لأنها بدأت بفعل الطلب والدعاء اهدي. لكن هل ينفع أن يكون هذا ابتداء جملة؟ اهدنا الصراط المستقيم صراط، لا. لو أنها ولا تبديل لكلام الله تعالى صراط جملة جديدة، أي هو صراط الذين، ولكنها صراط، إذن الجملة لم تنتهي، باقي لها ذيول مكملات. صراط الذين أنعمت عليهم. طيب، غيري، هل ينفع يكون هذا الموقف؟ لا. غير المغضوب عليهم ولا الضالين، هل ينفع يكون موقف؟ ما ينفع، لأن عطف مفرد على ماذا؟ على مفرد. إذن هذه الأخيرة كلها جملة كما ترون، جملة كبرى ولا جملة صغرى؟ جملة كبرى، بدليل أن في داخلها جمل. وين الجمل التي في داخلها؟ أنعمت عليهم، جملة فعلية داخل هذه الجملة الكبرى. لاحظوا معي أن النحو ينحصر بهذا الشكل في الوظائف الرئيسة والمكملات. بعد أن ننتهي من الوظائف الرئيسة أظن سيكون من السهل عليك أن تحدد إعراب رب العالمين. ما علاقة رب العالمين بالله؟ صفة مدح، لأن الأصل في الوصف بالنسبة إلى المخلوق التعريف. لذلك أنت ليش توصف لي شيء؟ لأني أجهله. تقول نتقابل عند المسجد الفلاني، تقول يا أخي ما أعرفه، تقول لي المسجد تروح كذا وتأخذ كذا وترجع كذا، كل هذه صفات من أجل التعريف. تقول قابلت محمد، من هو محمد؟ الفلاني، ما عرفته، اللي قابلنا. إذن الهدف من الوصف بالنسبة للمخلوقين هو التعريف، أما الوصف بالنسبة إلى الله تعالى فالهدف منه المدح والثناء. طيب، نبقى عند الجملة الأولى هذه. شوفوا، أول مسألة في جميع كتب التفسير وفي جميع الشروح بسم الله الرحمن الرحيم يشرحونها. ما نوع الجملة؟ بدأت كما ترون بحرف ماذا؟ الجار والمجرور يكون في بداية الجملة؟ ما يكون في بداية الجملة، وقلنا لا اعتبار له. تجي بتأخره ما تجد موضع للتأخير، وين توديه؟ لذلك شوفوا في أول كل كتاب تفسير اختلف العلماء في بسم الله الرحمن الرحيم، هل هي جملة اسمية ولا جملة فعلية؟ لماذا؟ لأنهم اختلفوا في السابق هذا الذي هنا، وهم يقدرون ماذا؟ أبتدئ، وأنا أحب أن أقدر ماذا؟ أفتتح، لأن اسمها الفاتح، ففي هذا هو المعنى نفسه، لكن في هذا ماذا؟ موائمة. أبتدئ، الذي قدر أبتدئ وأفتتح جعل الجملة ماذا؟ فعلية، والذي قدر ماذا؟ ابتدائي اسمية، أو افتتاحي أو مفتتحي أو مستفتحي إلى آخره. ثم تنشأ مسألة عند العلماء، هل الأولى تقديرها اسمية أو الأولى تقديرها فعلية؟ ثم هذا يسرد مرجحاته وهذا يسرد مرجحاته رحمهم الله. لذلك بسم الله الرحمن الرحيم تأخذ في أوائل التفسير والشروح يعني مجالا كبيرا من أجل شرحها. إذن هذا تدريب يسير حول ماذا؟ حول كيف أقسم الجمل. ثم وصلت الآن إلى أن هذه الجملة جملة اسمية ماذا؟ مجردة من ماذا؟ مجردة من
النواسخ. وعرفنا أن هذه الجملة الاسمية المجردة لا يمكن أن تبدأ باسم منصوب ولا بضمير نصب، لا يمكن أن تبدأ بحرف جر، لا يمكن أن تبدأ بظرف لأن هذه أماكنها التأخير. إذن أظن الآن تحديد نوع الجملة هو في غاية ماذا؟ في غاية السهولة. طيب خلونا نشوف. لاحظوا معي أنك تبدأ مباشرة تدرس النحو يعطيك ماذا؟ باب المبتدأ والخبر. يعني الكلام هذا كله اللي قلناه على مدى 12 درس هو بالنسبة لك ماذا؟ هو بين المكان الذي تقف فيه وبين بداية ماذا؟ وبين بداية النحو. الأمر الثاني أن تدرس باب المبتدأ والخبر دون أن يحضر في ذهنك هذا التقسيم. يعني الآن أنت ستقرأ باب المبتدأ والخبر على اعتباره الوظائف الرئيسة في الجملة المجردة. إذن الآن صار محكوم بماذا؟ محكوم بإطار. طيب حين نأخذ هذا الباب سأوزع عليكم بعد قليل، لكن أريد أن أوزعها في اللحظة المناسبة. سنجد معلومات كثيرة ما تدري يعني كيف تخرج من معلومة إلى معلومة، مع أنها كلها تنطلق من منطلق واحد. إذا عرفت المنطلق الواحد هذا سيصبح هذا الباب في غاية اليسر. كيف استنبط العلماء كل هذا الكلام في باب المبتدأ والخبر؟ سنعرف الآن أنهم كانوا على منهج واضح، وأن العيب ليس فيهم رحمهم الله، وإنما العيب فينا، لأننا لم نفهم مقاصدهم. شوفوا يا إخوان، اللي حصل هو الآتي، وهذا هو الرؤية التي أراها في يعني وضع كتاب للنحو، إن يعني فسح الله في الأجل ويعني وكتب لنا ذلك. شوفوا يا إخوان، الذي حصل بالضبط هو أن العلماء بدأوا في استقراء كلام العرب، فجمعوا الأنماط التي تأتي عليها الجملة المجردة. إذن كل هذا الكلام المكتوب في باب المبتدأ والخبر هو دراسة للأنماط المختلفة التي اخترعها النحاة من رؤوسهم، ولا التي وجدوها في كلام العرب؟ التي وجدوها في كلام العرب من خلال الاستقراء. سأكتب لكم الآن جميع النماذج أو الأنماط التي جاءت عليها الجملة الاسمية المجردة، ثم نربط بين هذه المباحث وبين ماذا؟ وبين الأنماط. وجدوا مثلا أنه يكثر في المبتدأ والخبر هذه الجملة البسيطة الواضحة: الله ربنا، مبتدأ وخبر. وجدوا أنه ورد في القرآن الكريم أن تصوموا خير لكم وأن تتقوا خير لكم. وجدوا أنه ورد في القرآن الكريم: سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذر. وجدوا أنه ورد: هل من خالق غير الله. وجدوا أنه ورد: أراغب أنت عن آلهتي. غائب الطالبان، وردت في كلام العرب. طيب، هذا زيد أو هذا محمد قائم أو حاضر. محمد قائم أبوه. هو الله أحد. محمد ثوبه نظيف.
وكل وعد الله الحسنى. لباس التقوى ذلك خير. الحاقة ما الحاقة؟ زيد نعم الرجل. الركب أسفل منكم. الحمد لله. لدينا مزيد. على أبصارهم غشاوة. ما رجل قائم. أإله مع الله؟ لعبد مؤمن خير من مشرك. أمر بالمعروف صدقة. هذه يا إخوان لاحظوا معي، ليس المهم هذه الجمل والعبارات، المهم هو أن نفهم كيف تنوع وتوسع باب المبتدأ والخبر بناء على هذه الجمل. هذه الجمل هي عبارة عن أنماط مختلفة، أنماط مختلفة تتكرر. جمع الأنماط المختلفة كما سنرى في مزيد من الأنماط بعد قليل. خلونا نشوف كيف يصبح باب المبتدأ والخبر بهذا الشكل. جاءوا إلى هذا النمط قالوا نبغى نحدد المبتدأ الآن. المبتدأ نبغى نضبط المبتدأ في قواعد نحوية اللي وصلتنا وأصبحنا ندرسها. المبتدأ الآن سأضع تحته خط. الله ربنا. طبعا مبتدأ يعني ابتدأ به من أجل الحديث عنه. إذن المبتدأ هو الكلمة التي يخبر عنها، التي يخبر عنها. فنقول أخبر عن الله بأنه ربنا، إذن هذا هو المبتدأ. طيب، أن تصوموا خير لكم، ما الخبر؟ الحقيقة أنه ما أخبرنا بالصيام وإنما أخبرنا بالخيرية. طيب، ما هو الذي خير لنا؟ بس ما فيه الصيام، ما قال الصيام خير لكم. إذن قالوا هذه خبر ما في شك، خير لكم هذه هي الخبر، هي الخبر قطع. ومعنى الآية أخبرنا أن الصيام خير لنا. إذن المبتدأ هنا نتصرف معه بعدين، بس قطعا هو المبتدأ. لم يقل الصيام صيامكم خير لكم، قال أن تصوموا. طيب، سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم. أخبر عن ماذا بماذا؟ لأن تحديد المبتدأ والخبر يكون بهذه. أخبر عن ب. سواء عليهم أأنذرتهم لم تنذرهم هي جملة اسمية. أخبر عن ماذا بماذا؟ أخبر عن الإنذار، وعدمه بأنهما سواء. أليس كذلك؟ هو يريد أن يخبرنا عن الإنذار وعدمه بأنهما سواء. إذن الخبر يكمن في ماذا؟ هو مكمن الخبر. إذن المبتدأ هنا قطعا، هنا المبتدأ. إذن لاحظوا أن فكرة إنشاء النحو تعتمد على جمع ماذا؟ الأنماط، جمع الأنماط المختلفة للجملة المجردة، جمعها كلها، ثم بعد ذلك ننظر، بعد ذلك نقعد. طيب، تعالوا هنا. هل من خالق غير الله؟ لاحظوا معي، غير الله خبر عن ماذا؟ هي الحقيقة خبر، الحقيقة أنها خبر عن خالق. خالق هذه مجرورة، لكن المنطق أن غير الله خبر عن ماذا؟ عن خالق. وأن أصل هذه الآية هل خالق غير الله، هذا أصلها مجرورة. أتصرف فيما بعد. أنا الآن أحاول أن أضعكم في المرحلة التي سبقت كتابة هذا الكلام. كانوا يفكرون بهذا الشكل،
ممتاز. أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم؟ يمكن أن أجعل راغب هي الخبر وأنت هي المبتدأ، وأقول أخبر عن بأنه ماذا؟ راغب، إذن هذا هو المبتدأ. ماشي. طيب أغائب الطالبان، هل يمكن أن أطبق عليها الحد نفسه فأقول الطالبان مبتدأ وغائب خبر؟ لاحظوا هنا أني قلت أأنت راغب؟ ماشي. لكن هل يجوز هنا أن أقول الطالبان غائب؟ قالوا إذن هنا في مشكلة، إذن لابد نجعل غائب هذه هي ماذا؟ المبتدأ، نجعلها هي المبتدأ. طيب بقية الأشياء واضحة. لاحظوا معي من خلال هذا الكلام قالوا نريد أن نضع للمبتدأ ماذا؟ ستعرفون كيف تتنوع الأمور. قالوا نبغى نضع للمبتدأ تعريف. تفضلوا يا شباب. ما نجد بقايا من الدرس الفائت. درس الفائت تراه إن شاء الله على اليوتيوب. تقصد الورقة هذه؟ تركت والله هنا مجموعة أوراق، إذا في أحد من الزملاء عنده أو تلتقط لها صورة. طيب خلونا نشوف الآن التعريف. هذا التعريف طبعا يسبب أزمة لطالب العلم إذا قرأه وهذا الكلام ليس في ذهنه. اقرأوا الآن التعريف. تعريف المبتدأ أول كلمة، أول شيء. من اللي ما عنده؟ اللي ما عنده تفضل يا شيخ. أيوة تفضل يا شيخ. هذه الأسبوع الماضي اللي هي وظائف النحوية. اقرأوا التعريف يا إخوان. هو اسم أو بمنزلته مجرد عن العوامل اللفظية أو بمنزلته. لاحظوا أن في فرق بين أن تقرأ التعريف وفي ذهنك هذا الكلام وبين أن تقرأه ابتداء. أو بمنزلته مخبر عنه أو وصف رافع لمكتفى به. تخيلتوا هذا الكلام على طالب جاي من الثانوي وطب في المستوى الثاني في كلية الشريعة وكلية العربية. المبتدأ هو اسم أو بمنزلته مجرد عن العوامل اللفظية أو بمنزلته مخبر عنه أو وصف رافع لمكتفى به. طلاسم، أليس كذلك؟ طلاسم. نشوف الآن أن الهدف من هذا التعريف هو أن نضع تعريف يشمل جميع هذه ليش؟ الأنماط. بس هذا هو الهدف. والله ما يريدون تعقيد المسألة، هم يريدون تعريف ينطبق على هذه الأنماط. نشوف ننزل التعريف الآن على هذه الأنماط. الله هو اسم، خلاص هو اسم أو بمنزلته. أن تصوموا اسم ليس اسم ولكنه بمنزلة اسم، لأن بإمكانك تشيله وتحط مكانه صيامكم. إذن الآن لو قال المبتدأ هو اسم فقط هل سيصدق على هذه الآية؟ لن يصدق. لذلك قال هو اسم أو بمنزلته. فنبدأ نعلم الطلاب أنه ممكن أن تعبر عن الاسم بشكل صريح ويمكن أن تعبر به عن طريق المصدر المؤول. أقول تعزم واحد على زواج تقول والله حضورك شرف لنا. حضورك شرف لنا مبتدأ وخبر. تقول وأن تحضر عندنا شرف لنا، هي نفسها، لأن هذا اسم صريح وهذا اسم مؤول، لأنه يحتاج أن توضع يدك عليه وأن تعرف هذا. طيب سواء عليهم أأنذرتهم، إذن هذه ليست اسم
وإنما هي في منزلة الاسم، لأن المراد سواء عليهم إنذارك وعدمه، سواء عليهم إنذارك وعدمه. إذن الآن الهدف من قولهم هو اسم أو بمنزلته أن يشمل الاسم الصريح وأن يشمل الاسم المؤول، يعني الذي يحتاج إلى تأويل، الذي يحتاج إلى تأويل. اتضح الآن. قال مجرد عن العوامل اللفظية، هذه مجردة ولا ما هي مجردة؟ مجردة، لم تسبق بعوامل لفظية. طيب هل من خالق غير الله؟ الحقيقة هذا مبتدأ، لكن هل هو مجرد؟ ليس مجردا، لأنها دخلت عليه من ماذا؟ الزائدة، وعرفنا أن الزائدة في مصطلح النحاة ليس فيه مثقال ذرة من إساءة إلى كتاب الله تعالى، لأنه لا يجوز أن تحاكمهم في مصطلحهم على فهمك أنت، هذه مشكلة، وإنما حاكمهم بفهمهم لهذا المصطلح. المراد بالزائد ليس الذي لا فائدة منه، ووالله الذي لا إله إلا هو ما قالها أحد منهم رحمهم الله، وإنما يريدون بالزائد الذي إذا حذف لم يؤثر على أصل المعنى، يعني على الوظائف الرئيسية، إلا أن مجيئه يضيف إلى هذا المعنى، لذلك احذفها. هل خالق غير الله؟ تأثر المعنى الأصلي لم يتأثر. طيب ما فائدة زيادتها؟ نقول الاستغراق. لا يوجد خالق ولا بعض خالق ولا من يستحق أي نوع من هذا الوصف إلا الله، لذلك هل من خالق؟ الهدف منها الاستغراق. إذا معنى الزيادة هو أنها زائدة على المعنى ولا على أصل المعنى؟ على أصل المعنى. لذلك الآن حتى أدخل هذه في أنها مبتدأ لا بد أن أضيف المبتدأ الذي سبق بحرف جر ماذا؟ زائد. طيب أقول الآن مجرد من العوامل اللفظية أو بمنزلته، لأن هذا بمنزلة المجرد. لماذا بمنزلة المجرد؟ لأن هذا الحرف زائد ولا يؤثر على أصل المعنى. طبعا ينقدح هنا مسألة، يقال كيف أعرب هل من خالق غير الله؟ سهل، من حرف جر زائد، وخالق اسم مجرور لفظا مرفوع محلا لأن أصله مبتدأ. إذن الإعراب هو في الحقيقة تعبير عن الواقع الذي تراه أمامك، بس أهم شيء أنك تكون فاهم ما المراد بهذا الكلام. اسم أو بمنزلته، مجرد على العامل اللفظية أو بمنزلته. ممتاز. مخبر عنه. الآن نشوف مخبر عنه نكتبها بالأزرق. إذن نحدد الخبر. أخبر عن المبتدأ الله بأنه ربنا، هذا مخبر عنه ولا ما مخبر عنه؟ مخبر عنه. أن تصوموا خير لكم، أخبر عن الصيام بأنه خير، مخبر عنه. سواء عليهم إنذارك وعدمه، أخبر عن الإنذار وعدمه بأنه مخبر عنه. هل من خالق غير الله؟ أخبر عنه. ممتاز. طيب أراغب أنت؟ ماشي، مخبر عنه، أخبر عن أنت بأنه راغب. طيب أغائب الطالبان؟ هل أخبر؟ لم يخبر. عندنا هذا مبتدأ أغائب، وغائب هذه مبتدأ من ناحية، ونوعها اسم فاعل من ناحية أخرى. فهي اسم فاعل من ناحية تحتاج إلى ماذا؟ ومن حيث كونها مبتدأ تحتاج إلى ماذا؟ وليس عندنا إلا كلمة، إلا أن هذه الكلمة، شفتوا إذا جصف واحد يتكلم وقالوا سديد تسد عنا كلنا، قالوا النحاة زي ما هي، قالوا هو فاعل سد مسد الخبر، هو فاعل سد مسد الخبر، لا ما له داعي تجيب خبر، خلاص قائم الطالبان فاعل سد مسد الخبر. لذلك الإعراب والنحو في حقيقته هو وصف للواقع
الذي عليه أنماط كلام العرب الفصحاء. يجيك واحد مضروب في عقله ما أدري إيش عنده ويقول هذا مأخوذ عن الفكر اليوناني، هذا مأخوذ عن الفكر، هذا ما أدري والله من يجيبون هذا الكلام، والله ما أدري. يقولون هذا سارقينه من الفكر اليوناني، والله ما أدري من أين أتوا بهذا الكلام. أما أنا فقرأت مناظرة لابن متى بن يونس أحد المتفلسفين في القرن الرابع مع أبو سعيد السيرافي. أبو سعيد السيرافي قاضي، وظيفته قاضي، وهو أعظم من شرح كتاب سيبويه. يتناظرون عند الخليفة، جاب أبو سعيد السيرافي طوع حبيب، وجاب يونس بن متى. قال متى بن يونس قال النحو له منطق. رد السيرافي رد عظيم، لكن من يفهمه؟ قال نعم له منطق منتزع من كلام العرب. ماذا يعني بهذا الكلام؟ يعني أن النحاة كل اللي سووه أنهم وصفوا ماذا؟ وصفوا كلام العرب، استنبطوا القواعد والنظام الذهني الذي في أذهانهم وكتبوه. فإذا كان في هذا النحو منطق فليس منطق النحاة، هذا المنطق هو منطق من؟ اللغة، هو منطق اللغة، لأنه منتزعه. وهذا مراد بسعيد السيرافي. وقد ذكر نص هذه المناظرة أبو حيان التوحيدي في الإمتاع والمؤانسة. طيب نعم، لا هم يقولون أن المراد بالمنطق أنها فلسفة وضعت في الذهن ثم فرضت على كلام العرب. هذا هو الفرق. هناك فرق بين أن أبني نظرية فلسفية ثم أحاول تطبيقها، وبين أن أصف الواقع اللغوي الموجود. بالنسبة للدراسات اللغوية يجب أن تصف اللغة كما هي، لذلك أهل الدراسات اللغوية يعظمون المنهج الوصفي ويقدمونه على غيره، يقولون صف اللغة كما هي. لذلك حين تقول النحو هو منطق يوناني، يعني أخذناه من اليونان وبعدين فرضناه على العربية وكيفنا العربية معه، هذا الكلام غير صحيح. طيب خلونا نشوف الآن التعريف. قال هو اسم أو بمنزلته، مجرد من العوامل أو بمنزلته، مخبر عنه أو رافع لوصف مكتفى به، يعني اكتفي به عن ماذا؟ اكتفي به عن أو وصف رافع لمكتفى به. هذا الوصف هو اسم الفاعل، ورفع الفاعل المكتفى به عن ماذا؟ المكتفى به عن الخبر. بهذه الصياغة اطمأنوا أنهم شملوا جميع أنواع ماذا؟ أنواع المبتدأ. إذن أصبح كلامهم هذا مفهوم. لماذا قالوا هذا الكلام؟ قالوه من أجل أن يشملوا جميع ماذا؟ جميع الأنماط. طبعا تلاحظون بعده، طبعا أنا أردت أن أدربكم على قراءة ماذا؟ على قراءة باب المبتدأ والخبر، لكني لن آتي الأسبوع القادم بالحروف الناسخة، خلاص انتهى. أنا أضع لكم الأنماط وأشرح لكم، وأنت بجهدك الذاتي تقرأ الباب في ضوء ما تسمع هنا من الحديث عن الأنماط. طبعا بعد ذلك شرح التعريف. انظروا انتقل إلى ماذا؟ انتقل إلى الحديث عن ماذا؟ إلى الحديث عن الخبر. الحديث عن الخبر، يبغى يعرف الخبر. أتى إلى الخبر فنظروا إليه من خلال الأنماط، فوجدوا أنه هنا مفرد. ومعنى مفرد هنا يعني ضد الجملة وشبهها وشبه الجملة. وجدوا أن الخبر مفرد، وهنا مفرد، وهنا مفرد، وهنا مفرد، وهنا مفرد، وهنا مفرد. لكن محمد قائم أبوه أيضا يمكن أن نجعله مفرد. لكن هو الله أحد الخبر جملة، لأن هو مبتدأ، واخبر عن هو بقوله الله أحد. إذن هذا كله هو الخبر. محمد ثوبه نظيف، وجد أن هذا مبتدأ، وأن الخبر هنا جاء جملة. الخبر هنا جاء جملة، لأن الخبر لا يتم بالكلمة المفردة، لا يتم بالكلمة المفردة. الركب أسفل منكم، الركب مبتدأ، وأخبر عنه بأنه أسفل. لاحظوا معي أن الخبر هنا جاء ماذا؟ جاء ظرفا. أسفل ظرف مكان.
الحمد لله، لاحظوا أن الحمد جاء مبتدأ، وأن الخبر لله مكون من اللام ولفظ الجلالة، فهو مكون من جار ومجرور. حطه يمينك. نعم يمينك، المايك يمينك. طيب هذا هنا. طيب لاحظوا معي كل الذي فعلوه. لاحظ معي الخبر هنا زيد نعم الرجل، الخبر جملة. الحاقة ما الحاقة؟ الخبر جملة. لباس التقوى ذلك خير، الخبر جملة. كل وعد الله الحسنى، الخبر جملة. لدينا مزيد، لاحظوا معي الخبر هنا ماذا؟ ظرف، مزيد لدينا. على أبصارهم غشاوة، الخبر هنا جار ومجرور، وهكذا. من خلال هذا الكلام عقدوا مبحث للخبر، وقالوا الخبر يأتي على 3 أقسام: يكون الخبر مفرد، ويكون جملة، ويكون شبه جملة. إذن المكتوب في باب المبتدأ والخبر هو وصف لهذه الأنماط. ثم بدأوا في قدح مسائل أخرى. قالوا طيب إذا كان الخبر مفرد، خلنا مع الخبر المفرد، فهذا الخبر المفرد قد يكون جامد، كلمة جامدة، اسم ذات مثل محمد، اسم علم على شخص جامد. وكان أقول محمد أسد، هذا خبر مفرد إلا أنه جامد. الخبر في محمد قائم هذا ماذا؟ مشتق. فهل بينهما فرق؟ قالوا نعم بينهما فرق. أن هذا قائم له فاعل، لأنه من الأسماء المشبهة لماذا؟ المشبهة للفعل، كما درسنا في المرحلة الأولى. لذلك الآن ليس التقدير هذا محمد هو، ما تجي بعقلك كذا، ما تجي. لكن محمد قائم هو. يجي واحد سمعته والله بأذني يقول يا أخي الضمير المستتر حقكم هذا زي الجن، ما حد يشوفها. يعني يشوف الفهم السطحي لكلام العلماء. هو لما المشكلة أنك لما حين تنتقد كلام العلماء أوصانا بن جني وغيره، قال اتهم نفسك، لا تتهمهم، اتهم من؟ نفسك، قد تكون مخطئ. واركض شوي وتفهم كلامهم. هو الحقيقة ما قالوا لأنه جني أبدا، ولكن قالوا لأنه ممكن تقول محمد قائم أبوه هذه هي فاعل لماذا؟ لقائم. إذن قائم هذه رفعت فاعل ولا ما رفعت فاعل؟ وكما ترفع الفاعل الظاهر فسترفع الفاعل المستتر. ولو لم يوجد جملة ظهر فيها الفاعل لما قدروا له ماذا؟ مستترا، لما قدروا له مستترا. لذلك تقول محمد قائم هو. طيب ليش قدرت هو؟ لأن هذا الموضع موضع رفع، قائم هذا يحتاج إلى فاعل. ما دليلك على أنه يحتاج إلى فاعل؟ هو أن هذا الفاعل يظهر كيف؟ تقول محمد قائم أبوه، محمد نظيف ثوبه، إلى آخره. إذن الفرق بين الخبر المفرد والخبر المشتق، الخبر المفرد الجامد والخبر المفرد المشتق، هو أن الخبر المشتق يرفع فاعلا، وهذا الفاعل قد يكون مستتر وقد يكون بارز. هذه مسألة أفردوها. أتوا إلى الخبر الذي هو جملة، قالوا طيب الخبر جملة، هل ينفع أقول محمد ذهب علي؟ ما ينفع، ليس له معنى. لماذا ليس له معنى؟ قالوا لأن جملة الخبر لابد أن ترتبط بالمبتدأ. الآن ذهب علي، هل هي مرتبطة بمحمد؟ طيب لاحظ، محمد ذهب علي أخوه، صارت مفيدة ولا لا؟ صارت مفيدة. محمد ذهب علي أخوه. لماذا؟ قالوا لأجل وجود رابط. قالوا العلماء إذن بنرجع نفحص الأنماط هذه اللي جاء الخبر فيها جملة
ونشوف هل الرابط جاء على صورة واحدة ولا الرابط ممكن يتعدد. إذا أرجع مرة ثانية وأقول إن كل الكلام الذي كتبوه هو عبارة عن استنباطات من كلام ماذا؟ من كلام العرب. قالوا محمد ثوبه نظيف، الرابط هو هذه الهاء، بدليل أن لو حذفنا هذه الهاء لانقطع الارتباط. لو قلنا محمد ثوب نظيف، إذن الرابط هو ماذا؟ هو الهاء. إذن الآن النحو هو عبارة عن قراءة دقيقة لأنماط الجمل، هو قراءة دقيقة لأنماط ماذا؟ الجمل. يأخذون من كل نوع من الجملة نمط واحد ويحطونه قدامهم ويبدون ينظرون عن طريق الملاحظة العلمية الواضحة. طيب الآن صرنا الآن في الخبر المفرد قلنا هل يحمل الضمير أو ما يحمل الضمير. في الخبر الجملة ما الرابط؟ قالوا الرابط هنا الضمير. طيب نشوف هل الضمير رابط مستمر؟ هو الله أحد هو مبتدأ، الله مبتدأ ثاني، أحد خبر عن المبتدأ الثاني، الله أحد خبر عن المبتدأ الأول، وين الضمير؟ قالوا ما يحتاج أساسا ضمير ولا تستطيع أن تقدر ضمير، الربط هنا معنوي. لماذا؟ قالوا لأن الله في المعنى هو لذلك حين قال هو الله أحد كأنه قال الله أحد، فقالوا الرابط هو وجود هذا التكرار المعنوي. هذا التكرار المعنوي تلاحظه في ماذا؟ عن طريق المساواة هنا، والتكرار المعنوي حين تقول زيد نعم الرجل، لأن زيد يدخل في جنس الرجال ولا لا؟ يدخل في جنس الرجال، إذن هذا تكرار معنوي. قد يكون الربط عن طريق التكرار اللفظي، الحاقة ما الحاقة. قالوا كان مقتضى الظاهر أن يقول الحاقة ما هي؟ أليس كذلك؟ مقتضى الظاهر الحاقة ما هي؟ تجي عند واحد تقول محمد أين هو؟ طيب هذا هو الظاهر، مقتضى الظاهر. طيب متى تقول محمد أين محمد؟ هذا وجه من وجوه أساليب القرآن. لذلك تجدون في كتاب في كتب علوم القرآن، في كتاب السيوطي وفي كتاب البرهان، نعم، تجدون مبحث في أساليب القرآن، والزركشي خير من بحث هذه المسألة، مسألة التعبير بخلاف مقتضى الظاهر. لم يقل الحاقة ما هي، وإنما قال الحاقة ما الحاقة. قالوا لو قال الحاقة ما هي الرابط هو الضمير. طيب وحين قال الحاقة ما الحاقة الرابط هو تكرار لفظ ماذا؟ لفظ المبتدأ. طيب لباس التقوى ذلك خير، قال لك الرابط هو الإشارة. لاحظ أن ذلك إشارة إلى لباس ماذا؟ إلى لباس التقوى. قال لك أحيانا قد يكون الرابط ضمير لكنه محذوف، كل وعد الله الحسنى، أي كل وعده الله الحسنى، وهذا الضمير مقدر. إذن تجد المبحث الثاني الذي تحدث عن أنواع الخبر هو وصف لهذه المسائل. قال لك الخبر قد يكون مفرد والخبر قد يكون جملة. كل هذه المسائل تجاوزت قضية الإعراب. قضية الإعراب مبتدأ خبر. هو الآن يبحث في تفصيلات من أجل ضبط المسألة وجعلها مسألة علمية. ثم فرع في الخبر المفرد مسألة في التفريق بين المجرد والمشتق، وفرع في الخبر الجملة مسألة. هذا بناء الفروع على ماذا؟ على الأصول. تقول ذكر في الخبر أنه 3 أقسام، ثم كل نوع من هذه الأنواع من الخبر فرع عنه مسألة، فقال الخبر مفرد وجملة وشبه جملة. ثم فرع عن المفرد أنه ينقسم إلى قسمين، جامد ومشتق، والفرق بينهما يكمن في رفع الفاعل. ثم الجملة فرع عنها مسألة، ما الرابط الذي يربط الجملة الخبر بماذا؟ بالمبتدأ. لاحظ معي أنك الآن تأخذ كلام العلماء وتنظمه في ذهنك بحيث أنك تستطيع أن تستحضره في أي مجلس، وحين تفكر في الإعراب تكون هذه المعلومات منظمة في ذهنك. تجد الآن الركب أسفل منكم. لاحظ أن الخبر هو ظرف، والحمد لله الخبر جار ومجرور. يفرعون مسائل، يقولون هل الخبر هو الظرف نفسه؟
هل قولي الحمد لله هل الخبرية فيه لله؟ أخبر عن الحمد بأنه لله. بدأوا يتأملون هذه المسألة وهي كثيرة. أين أبوك؟ أبي في المنزل. أبي في المنزل. قال فانقسموا إلى قسمين، بعضهم قال نعم الخبر هو الظرف والجار والمجرور نفسه، لذلك أخبرت عن الركب بأنه أسفل. قالوا وهل الركب يعني هل هذا يصح؟ البصريين قالوا لا، احنا ما بنجعل الجار والمجرور هي الخبر، وإنما سنقدر محذوف، هذا المحذوف هو الخبر. وأتوا بمسألة التعليق فقالوا الجار والمجرور والظرف تحتاج إلى شيء تتعلق به. فقالوا معنى الركب أسفل منكم الركب مستقر أو موجود أسفل منكم. الحمد لله الحمد كائن أو مستقر لله. وقالوا هذا الكون العام تقدره مع أي ظرف أو جار ومجرور وقع خبرا. الكوفيين قالوا لا، الجار والمجرور نفسه ماذا هو الخبر. هذه مسألة فرعوها. إذن الآن ليس المراد من الدرس العلمي هو أن نقرأ المتن، الهدف هو أن يتعلم طالب العلم كيف يقرأ المتن وكيف يستطيع أن يبني فروعه على ماذا؟ على أصوله، الفروع على الأصول. طيب فرعوا هنا مسألة ثانية، قالوا الظرف هل يخبر به عن أسماء الذوات ولا أسماء المعاني؟ ثم هل ظرف المكان وظرف الزمان يستويان في ذلك؟ يعني الآن آتي بالركب، الركب أسفل منكم ماشي، ظرف المكان متناسب مع أسماء الذوات. أقول سيارتي أمام المسجد، أمام المسجد ظرف وأخبرت به عن ماذا؟ عن السيارة. طيب لو أتيت باسم معنى وقلت الاختبار، الاختبار يوم الخميس، الاختبار يوم الخميس. طيب هل ينفع أقول القمر يوم الخميس؟ المسجد يوم الخميس؟ ينفع المسجد يوم الخميس؟ لذلك قالوا أسماء الزمان ظروف الزمان يخبر بها عن المعاني ولا يخبر بها عن الجثث. لذلك ما ينفع تقول سيارتي يوم الخميس، لكن تقول سيارتي أمام المسجد، سيارتي تحت الشجرة، سيارتي خلف البيت. ظرف المكان ماشي، لكن ظرف الزمان لاحظوا إن العلم يقتضي بحث المسألة من جميع وجوهها. فقالوا يخبر بظرف الزمان عن أسماء المعاني، فتقول الصوم يوم السبت والاختبار كذا والدرس بعد المغرب. قالوا طيب إذا قلنا القمر منتصف الشهر، قالوا الحقيقة أنك ما أخبرت عن القمر وإنما أخبرت عن اكتماله. لذلك هو في الحقيقة إخبار عن معنى ولا عن ذات؟ هو إخبار عن ماذا؟ هو إخبار عن معنى. إذا لاحظوا أن المسائل هذه كلها يمكن أن ترد إلى مسألة واحدة وهي أنواع ماذا؟ الخبر. ثم المفرد يتفرع عنه كذا، والجملة تتفرع عنه المسألة الفلانية، والخبر شبه الجملة تتفرع عنه ماذا؟ تتفرع عنه مسألتان، مسألة الإخبار بأسماء الذوات، ومسألة هل الخبرية في الظرف والجار والمجرور أو في غيرها. طيب ننتقل الآن، انتهينا من الإخبار بشبه الجملة، رجعوا إلى المبتدأ. ستعرفون جميع المباحث مستقاة من هنا. قالوا خلونا نرجع إلى مبتدآتنا هذه بعد ما عرفنا المبتدأ وبعد ما رصدنا أنواع الخبر وعرفناه، نبغى نرجع للمبتدأ هذا نشوف هل هو نكرة ولا معرفة. فوجدوا أن الغالبية العظمى أن المبتدأ يقع ماذا؟ معرفة. فقالوا الأصل في المبتدأ أن يكون ماذا؟ طيب لماذا الأصل في المبتدأ أن يكون معرفة؟ هذا استنبطوه من كلام العرب، لكن لابد أن يفسر تفسيرا عقليا. قالوا لأن المبتدأ مخبر عنه. طيب أنا أخبرك عن واحد، المفروض هذا حتى تفهم الخبر عنه إنك تكون عارفه. الأصل أن يكون معروفا لديك أو لا؟ الأصل أن يكون معروفا لديك. فإن لم تعرف فأنا قبل ما أسوق الخبر أجلس أوصفه لك حتى
تعرفه. لذلك إذا قلت لي فلان مات، قل يا أخي من هو؟ ما عرفته. لاحظ أني تركت الخبر مات، أنا أبحث عن فلان أولا، لازم أعرفه أول ثم أربط بينه وبين الخبر. قل يا أخي فلان أبو فلان اللي كان جارنا في الحي الفلاني، وتجلس تعرفه لين تعرفه. مات، لا إله. الآن شعرت بالحزن على موته، لأنه في الأول ما كان معروف. فقالوا الأصل في المبتدأ أن يكون معرفة. طيب هل الأصول تدرس ولا ما يخرج عنها؟ الذي يدرس هو ما يخرج عنه، أما الباقي فنقول هذا جاري على ماذا؟ الأصل. لذلك ما حد يجي يقول لماذا جاء المبتدأ هنا معرفة؟ لذلك ما أحد الآن يقول لماذا كان البر حلالا؟ ما أحد يسأل هذا السؤال. لماذا كان الماء حلالا؟ ولكن يقال لماذا كانت الخمر محرمة؟ لأنها هي الخارجة عن ماذا؟ عن الأصل. توقف الأذان. نقف مع القراءة، وأيضا لن أقف في المحاضرات القادمة مع هذه التفصيلات. خلاص شرحت لكم الفكرة، إن الفكرة أن نربط كلام العلماء بالأنماط ونفرعها إن شاء الله تعالى. سأكمل لكم الأسبوع القادم ابتداء من قضية أنهم رصدوا هل هو نكرة أو معرفة. طيب ما فائدة هذا الكلام بالنسبة لطالب العلم في النحو أو في غيره؟ شوفوا يا إخوان، فقط أجمل الكلام السابق ونرجع البقية إلى الأسبوع القادم إن شاء الله تعالى. انظروا الآن، القارئ الذي يريد أن يتقن العلم قبل أن يفكر في حفظ متن، المفروض أنه الآن وضع هنا، تخيلوا هنا تقسيمات الجمل، لأنه يمكن رد النحو كله إلى مخطط واحد. وصلنا إلى جملة اسمية ماذا؟ مجردة. المفروض هنا فيه تفريعات. المفروض الآن اسمية مجردة معناتها تتكون من مبتدأ زائد خبر. المفروض أنك في مبتدأ زائد خبر هذه تبدأ الآن هنا تفرع مسائل المبتدأ. المسألة الأولى هي مسألة ماذا؟ تعريف المبتدأ. تعريف المبتدأ المفروض ما تحفظه، المفروض تكتب تحته شامل لصور ماذا؟ لصور المبتدأ اللي هي الأنماط، ثم تأتي بهذه الأنماط فتفرعها بهذا الشكل الذي ذكرناه قبل قليل. تفرعها بهذا الشكل، تأتي إلى الخبر تقول أنا عندي مسائل الخبر، هذه القراءة الواعية، فتقول تعريف الخبر، ثم تقول أنواع ماذا؟ أنواع الخبر. لاحظوا في أنواع الخبر سأضع تحت هذا التقسيم مفرد، وهذا المفرد يتفرع عنه مسألة، هو أنه ينقسم إلى جامد ومشتق، وأن المشتق هذا رافع لماذا؟ رافع للفاعل أو لنائب الفاعل حسب نوعه. لاحظوا معي، الخبر جملة يجب أن تفرع عنه هنا مسألة، وهو أنه ماذا؟ ما الرابط؟ أنواع الرابط. قد يكون شبه جملة، تقول شبه الجملة هذه يتفرع عنها عند العلماء مسألتان. المسألة الأولى هل الإخبار بهما أم أن الخبر مقدر؟ الأمر الثاني هل يستوي ظرف الزمان والمكان في الإخبار عن اسم المعنى واسم الجثة؟ لاحظ معي أنك تنظم المسائل الآن على شكل فروع مبنية على ماذا؟ مبنية على أصول. وفي الأسبوع القادم إن شاء الله تعالى سنكمل قراءة هذه المذكرة وربطها بهذا التفريع. ثم إذا بدأت في الجمل المنسوخة سأبدأ مباشرة في وضع التفريع أمامكم، وأنت حين تقرأ في ضوء هذا التفريع، لأنه لا يمكننا هنا أن نقرأ، وأساسا لا فائدة من ذلك، لأن المسألة تحتاج أنك تكون لوحدك وتقرأ تتفهم وتنظم المعلومات المكتوبة في الكتاب، فقط إعادة ترتيب في ذهنك بناء على التفريعات التي نرسمها. أنا أطلت في باب المبتدأ والخبر، وسأستغرق أيضا المحاضرة القادمة حتى أبين لكم الطريقة. في بقية الجمل سأبدأ مباشرة في رسم تفريعات المسائل إن شاء الله تعالى.
أكتفي بهذا القدر، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد.